السلام عليكم. الو الو، تسمع فيا؟ بحيث شكون معايا؟ بكل مودة محمد الخلاص انا نقول لك الو، شكون معايا؟ تزا تزا يا اخي، ما عرفتنيش. الو، شكون معايا؟ هذيك هي تفدلك تزا بالتليفون، ما تهزش عليا نجبد روحي من التليفون. سؤال formation عاصمة. السلام عليكم. أهلا عسلامة. السلام عليكم. وعليكم السلام. بربي توبا تاع ال formation. أي. أي شنو عندكم formationات؟ خاطر لقيت بتاتاس BTS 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 و BTP. أي. أي شنو هما؟ أنت شنو تحب تعرف؟ أنا نحب ندخل نقرا باش ندخل نخدم، وكي ندخل نخدم بدبر فلوس، نعاون خياني فهمت؟ باهي. يعطيك الصحة. لحظة هيك. اش بك تصيح؟ إيه عندك تحب تعاون خيالك شو تعمل بيهم؟ شنو نعمل بيهم؟ يا اخي ما يا اخي على مصلحة، يا اخي صاحبك بالمصلحة، ما نعاون شوية الدار، نهضم شوية اموري. شنو تحب تطلع تخدم؟ أنا الحق ماذا بيا نطلع طبيب. أما تطلع طبيب؟ كان نجم، انتوما شي تقريو ساعة. وانت شنو قاري؟ أنا الحق وصلت neuvième، بعدك خرجت من القراية وبعد تعلمت برشا حاجات. راه. شنو قريت يا أخي؟ وخرجت عام neuvième وقريت برشا حاجات، اما نعرف قريت الطياريزم، صلحوا الطيارة، mécanisme تاع الطياريزم، وقريت الواحد نتاع الكماين وتوا تحب تطلع طبيب؟ اي خلينا نبدل القلم، قلت خلينا ناخذ دبلوم، خاطر ماك تعرف الدنيا توا صعبت الخدمة، ما تلقاش فيسع، قلت واحد يحل حانوت طبيب معناتها cabinet طبيب على روحه، اكيد دبر تفتوفه كما قلت لك نعاونو خيالي ما تنساش، نقرا في الواحد ال article اللي انتوما عاملينه في الجريدة. ايه قلت choisissez votre métier pour votre avenir. نحب نطلع طبيب. عايشك اختي. كيفاش؟ عسلامة صاحبي. كيفاش خويا؟ نحب نطلع طبيب. choisissez طبيب. choisissez votre métier. اي طبيب. طبيبة. طبيب اي. اي ناس تنجم تقرا تطلع طبيب، هاك شبيك؟ BTP، اي BTP نحب نعمل BTP طبيب عندكم توما. اي تفضل مرحبا بك. اي كيفاش نعمل؟ جيب زوز تصاور. اي. ونسخة من بطاقة تعريف. اي. والصداق نتاع أمك. والصداق نتاع أبوك. اي. والصداق نتاع جد بوك. ما نعرفش وين. اي تو نلوج عليهم. باهي اي. والصداق استغفر الله العظيم يا ربي. السلام عليكم. الو الو، تسمع فيا؟ بحيث شكون معايا؟ بكل مودة محمد الخلاص انا نقول لك الو، شكون معايا؟ تزا تزا يا اخي ما عرفتنيش. الو، شكون معايا؟ هذيك هي تفدلك تزا بالتليفون، ما تهزش عليا نجبد روحي من التليفون.